المهم اول حاجه كنسمعوا بها بخصوص جافا انه كيقول لك جافا est un langage orienté objet. بمعنى جافا c'est un langage parmi d'autres langages اللي implémentate لينا le concept bien le paradigme orienté objet و intégrate لينا dans son standard. فلذلك اول نوسيون انا نحب نذكر بها في هذه السيري هي لا نوسيون ديال لوريونتي اوبجي. منين جاتنا وفاش كتنفعنا ليدي ديالها وفاش كتنفعنا. فكما قلنا من قبل انه سي ان باراديغم بمعنى انه سي اون méthode de programmation. C'est une méthode de programmation, c'est une démarche à suivre par le programmeur pour atteindre son objectif. هاد l'approche هادي ou bien هاد le concept هذا prouver انه اعطى وكيعطي des très bons résultats pour un certain nombre de projets. pour un certain nombre de projets. ماشي كاع لي بروجي بطبيعه الحال، هذا متعلق بلي شوا اللي كناخذوهم من قبل، لانه معروف انه قبل ما ندخلوا في ان بروجي لي شوا اللي كناخذوهم من قبل كيكون عندهم واحد لي في ديتيرمينو في لاكومبليسمون وفي لا رياليزاسيون ديال لو بروجي. لو شوا ديال لو باراديغم هو كيدخل في الفاز الثالثه ديال لو سيكل دو في كلاسيك ديال ان لوجيسيال. هادشي معروف. ف رجعوا ليدي ديال هاد لو باراديغم. ليدي ديالو جاتنا من لو فيت ديال انه كيقول لك ان نو بروغرام ils vont être dédiés finalement pour des problématiques ديال le monde réel. pour des problématiques ديال le monde réel. هاد le monde réel il est composé de plusieurs entités complexes. complexes بمعنى أنهم فيهم plusieurs détails، أنهم composés de plusieurs paramètres. فيهم plusieurs paramètres اللي صعيب علينا أننا نريبريزونتيوهم في نو بروغرام. نزيد هادي هنا بروغرام ديالنا. دو ليدي ديال أننا خاصنا نسامبليفيو يعني هاد لي بارامتر او بيان اننا نقصوهم pour réduire la complexité ديال هاد لي زونتيتي اللي غاديين يديروا اون انتراكسيون مع نو بروغرام. حيت صعيب علينا كما قلنا اننا نمثلوا كاع لي بارامتر ديال لي زونتيتي، حيت اولا هما كثار، وثانيا كاينين شي حوايج حنا ما عندنا ما نديروا بهم، فكنكتفيو دائما بلو نيسيسير، داكشي اللي كيفيدنا وغادي ينفعنا في لاطاج ديالنا. ولذلك لوريونتي اوبجي دو باز لو كونسيبت دو باز ديالو اش كيقول لك انه انا اي اونتيتي في هذا لو موند ريال هذا يقدر ريبريزونتيها بدو شوز. يعني كنحصرها كندير لها اون ريدكسيون بدو شوز في دي كاركتيرستيك ou des comportements. Les caractéristiques هما les informations intrinsèques ديال هاد لونتيتي. les informations intrinsèques اللي كيدونتيفيو لينا هاد لونتيتي اللي داخلين كما نقولوا في الهويه ديالها. فهذا من جهه. ثم les comportements هما les possibilités offertes par هاد لونتيتي pour l'extérieur pour son environnement. يعني كيفاش الاكسترن كيشوف هاد لونتيتي هادي، كيفاش كيشوفها من الاكسترن. في الجافا لي كاركتيرستيك كنقولوا لهم لي زاتريبي، و لي كومبورتمون كنسميوهم لي ميثود. هنا لي زونتيتي كنريبريزونتيوهم سو فورم دو كلاس. مفهوم؟ فهذه اول نوسيون كنبغي نسطرها. دونك كما هضرنا قلنا كنسامبليفيو لا رياليتي pour la maîtriser. كنسامبليفيو لو سيستيم ديالنا pour bien le maîtriser. فهذا لو بوين الاول اللي هضرت عليه. لو بوين الثاني اللي غنبغي نهضر عليه هو في لي فيزيبيليتي ديال هاد لي دو كاركتيرستيك اللي هما لي زاتريبيو و لي ميثود.
كيقول لك بويسكو لي زاتريبيو كما قلنا من قبل انهم دي زانفورماسيون ديال ليدونتيتي ديالي، ديال الهويه ديالي، ما كاينش لاش نبينهم ديريكتومون ليكستيريور لونفيرونمون. يعني ما كنبينوهمش ديريكتومون، شي حاجه اللي خاصه بيا انا يعني ما نبينهاش ليكستيريور غير هكا. الا بغيت نبينها ليكستيريور كندير بحال واحد ليغاليزاسيون، يعني كنباسي اترافير لي ميثود، حيت لي ميثود قلنا ce sont les comportements ou les possibilités offertes pour l'extérieur. يعني شي حاجة اللي ديجا هي متاحة للجميع كما نقولوا ياك. فإلا بغيت نبين شي انفورماسيون كنبينها اترافير هاد لي ميثود. لي زاتريبي كما قلنا اون جينيرال كيكونوا بريفي ياك، و لي ميثود كيكونوا بوبليك اون جينيرال هادشي.